الرضا درجة عظيمة من درجات الإيمان، ولكي تزرع الرضا في قلبك لابد أن تعرف عظيم النعمة التي تملكها. وسأعطيك مثال. لما أنزل الله عز وجل الرسول صلى الله عليه وسلم: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي، نفهم من هذه الآية أن النعم تمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما هي النعمة التي تمت عليه؟ هل كانت المساكن؟ الله سمى بيوته حجرات، وأنت بيتك الواحد اللي تسكن فيه حجرات. هل كان الأكل مثلا؟ عائشة رضي الله عنها تقول: كنا نجلس شهرين لم يوقد في بيت الرسول صلى الله عليه وسلم نار، وأنت لا يمكن أن تجلس يوم ما تأكل شيء مطبوخ. هل كانت نعمة الأولاد توقع؟ الرسول صلى الله عليه وسلم دفن 6 من أولاده. هل كانت نعمة المال؟ الرسول صلى الله عليه وسلم مات ودرع مرهونة عند يهودي، ما كان للمال قيمة عنده عليه الصلاة والسلام. النعمة الحقيقية هي التي أنت تشارك فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم، كلمة لا إله إلا الله. فيا مسلم، يا مسلم، معك أعظم كنز، ارضى يا أخي. ما الذي والله من الظلم أن تنظر إلى الأشياء الجميلة التي لم تحصل عليها، انتبه، ولم تنظر إلى الأشياء السيئة التي صرفها الله عنك. صرف الله عنك الشلل، صرف الله عنك مثلا مصائب الدنيا، شوف النعم اللي فيك انظر أنت ستجد أنك أحسن من غيرك. كم هم الذين مشردون وأنت آمن، وكم هم الجوع وأنت تبات شبعان، وكم وكم وكم. الرضا جميل. يكفيك أن معك لا إله إلا الله التي إن خرجت من الدنيا وهي معك كل ما تراه ستنساه من الآلام. الرضا طيب. أسأل الله لي ولكم التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله. يا صباح الفل والورد والياسمين، يا صباح الحيوية والنشاط والطاقة الإيجابية. عاملين إيه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. ربنا يجعل في يومكم الخير والسعادة والبركة والزيادة، ويرزقكم بجميع ما بتتمنوا، عاجل غير آجل، آمين يا رب العالمين. فيديو جديد كله نشاط وحيوية وطاقة إيجابية. تابعيني لآخر الفيديو تستفيدي وتتشجعي منه إن شاء الله. هنعمل بقى حاجات كتيرة قوي، هننفذ الخطة اللي كنا متفقين عليها في الفيديو اللي قبل اللي فات. هنبتدي بقى في تنظيفات العيد كده، مع ان احنا خلاص بدأناها من زمان، بس هنمسك بقى دلوقتي الريسبشن او الصالة او اي حاجة كده عندك، او البيت كله كده عندك، هاتيه كده من فوق لتحت، وبطلي بقى كسل كده، ومش كل يوم تقولي هبتدي بكرة ويجي بكرة تقولي لا خلاص هبتدي بكرة. لا خلاص، يلا بقى تشجعي كده معايا وقومي شوفي وراكي ايه. هنمسك الصالة بتاعتنا ننضفها، وهنغسل النيش هننضفه وهنخليه برضو كده زي الفل. وهقولك على طريقة ما تطولش معاكي الموضوع وما ياخدش منك ولا وقت ولا مجهود كبير. ان شاء الله الفيديو ده تتشجعي منه جدا. تابعيني لاخر الفيديو هتتشجعي منه جدا باذن الله. ولو اول مرة بتشوفيني، حابة اعرفك بنفسي، انا ام يزيد. يسعدني جدا جدا اشتراكك معايا في القناة. ولو اول مرة بتشوفيني، اكتبي لي تعليق حلو منك ان انتي مشتركة معايا جديد علشان ارحب بيكي. ولو كل مرة بتعلقي لي في الفيديو، حابة اقولك ان انا بدعي لك جدا كل ما اشوف تعليق حلو كده، وافضل ادعي له كتير قوي بجد، لان انتوا بتسعدوني جدا بكلامكم ودعائكم الجميل. ربنا ما يحرمنيش منه ابدا. ويا ريت بقى كده، انا عارفه ان انا طولت عليكم، بس معلش كمان لايك كده يدعم الفيديو ويكبر كده القناه ويخلي الفيديوهات تتشاف. النهارده بقى فيديو حلو جدا. هنمسك بقى السجاد هنغسله بطريقه حلوه قوي وسهله كده، مش هتاخد معانا مجهود كبير، وهنعمل ان شاء الله افكار وحاجات حلوه جدا في الفيديو. بس قبل ما نبدا الفيديو، وقبل ما تبداي انت كمان روتين يومك، استعيني بالله وصلي على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وقولي اللهم إني أبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك يا ذا القوة المتين. اللهم أعني ولا تعن علي، اللهم انصرني ولا تنصر علي، اللهم اهدني ويسر الهدى لي. أول حاجة كده عملتها إن أنا شلت الستاير. طبعا الستاير بقى خلاص محتاجة بقى إن هي تتغسل كده غسلة حلوة. فأنا الستاير دي عشان فيها تطريز كده من الجناب، فأنا بعد ما بشيلها بشيل اللي هي الشوك اللي فيها دي اللي بتتعلق بيها. شلتها كلها عشان ايه ما تقعش في الغسالة تبوظ الغسالة او تصدي او متبقاش لطيفة فيستحسن ان انتي تشيليها. وبعدين بطبقها وبحطها في كيس مخدة زي ما شفتوا كده. بحب قوي اعمل الخطوة دي، بتحافظ على الغسالة وبتحافظ كمان على الستارة. ما تخليش مثلا التطريز اللي على الجنب ده يقع، او مثلا لو لا قدر الله وقع ما يقعش في الغسالة يسد حاجة فيها او يعمل حاجة فيها. فان انتي تحطيها في كيس مخدة
بيبقى حلو جدا وافضل بكتير، وهتحافظي عليها، مش هتخليها تتنتش ولا يحصل لها اي حاجه خالص. مسكتها بقى كده، غسلتها كده غسله حلوه، دي كانت البدايه كده. غسلتها غسله حلوه، وبعدين بصراحه رحت فطرت، وبعدين كملت الفيديو تاني. بس بقى الفيديو عشان معانا النهارده طويل، انا ولا جبت معاكم فقره الفطار ولا فقره الغدا ولا فقره مواعين ولا اي حاجه. انا جبت بس كده ايه الروتين ده عشان نشجع كده بعض فيه، ونعمل ايه حاجات كتيره كده، عشان خلاص بقى خلاص العيد هو داخل، واحنا عايزين بقى نستعد لل10 من ذو الحجة. عايزين نستعد من اول يوم لغاية يوم 9، نستعد كده بحاجات كتير هنتكلم فيها ان شاء الله واحدة واحدة. بس حابة اقول لكم بس ايه انا عملت ايه. اول حاجة كده تعمليها، ترتبي في دماغك انت ناوية على النهاردة تنضفي ايه في بيتك. يعني همسك مثلا اوضة الريسبشن او الصالة، هخليها كده زي الفل. اول حاجة كده انا عملتها ان انا نزلت الستاير، وقمت جايه بقى شايله الشوك منها، وقمت جايه حطاها في اكياس المخده دي، وقمت جايه رايحه حطاها على الغساله وفطرت. لو انت بقى عايزه تبداي يومك الاول كده بالفطار يكون احسن طبعا. افطري كده الاول عشان ايه يكون ليكي كده صحه ومجهود ان انت ايه تقومي كده تعملي في البيت، ما تدخيش ما تتعبيش، ما تكونيش جعانه فتبطلي اللي انت بتعمليه عشان تاكلي. لو عندك اطفال صغيره كمان تفطريهم تاكليهم، عشان ايه مش كل شويه يوقفوكي يقولك مثلا احنا جعانين او حاجه. المهم نزلت بقى الستاير وشلت كمان السجاد، وكنت غسلت بقى، اديت كده لفه بس في الغساله للستاير. هي طبعا ما بتبقاش متسخه ولا حاجه، هي بتبقى كلها تراب، فالتراب ده بينزل كده من مجرد بس غسله كده بسيطه في الغساله، وتقومي جايه بقى منشراها في الشمس كده عشان تتشمس وتتعقم وتبقى حلوه. وبعدين دخلت بقى على النيش. النيش عندي كان مطرب جدا زي ما وريتكم كده في اول الفيديو. فانا بحب اعمل ايه عشان اسهل على نفسي، بدل ما اخد الحاجه الحوض واغسلها وارجعها تاني، لا انا بجيب طبقين. طبق بحط فيه شويه صابون بساط مش كتير، يعني انا مش عايزه رغوه كبيره عشان ما اضطرش ان انا اشطف كتير. هما شويه صابون كده بساط على شويه خل، الخل كمان هيعقمهم وهيلمع جدا جدا الحاجه معاكي. وبلاش ميه سخنه، خليها ميه فتره عادي من الحنفيه، لان الميه السخنه لو انت عندك كاسات عليها عليها شغل وعليها حاجات، الميه السخنه دي هتخليها تفك يعني. فخليها ايه ميه فتره عادي خالص من الحنفيه. وقومي جايبه الكاس معاكي، لو عندك الفرشه بتاعه الازايز دي هتسهل معاكي قوي. لو ما عندكيش ممكن بايدك كده تمسحي بايدك كده، هو بس التراب هتنزليه وخلاص، هو ما فيهوش اي حاجه غير تراب. واول حاجه برضو تعمليها عشان أنا نسيت اعملها وافتكرتها بعد ما غسلت شويه كده من النيش، ان انتي لو عندك بديل للمفارش بتاعه النيش خلاص حطي البديل مفيش مشكله. لكن لو ما عندكيش بديل يبقى شيلي كده، حاولي تسلكي كده المفارش بالراحه عشان مفيش حاجه تقع منك، وروحي كده انقعيها في شويه كلور الوان وشويه رابسو، وسيبيها بس كده 5 دقايق تنزل التراب اللي فيها، وبعدين انشريها على طول. في الحر اللي احنا فيه ده مش هتكمل معاكي 3 دقايق والله بجد، مش هتكمل معاكي حاجة على الحبل وهتنشف بسرعة. انا رحت نقعتها كده شوية، وقلت وهي منقوعة كده شوية اجي برضو ايه اغسل كده شوية حاجات. بحط بقى الحاجة في اللي هي الطبق اللي فيه الصابون على الخل على المية، وانا عندي اللي هي فرشة الازايز دي بتسهل معايا قوي ان انا ايه اغسل الكاسات يعني. لكن مثلا لو انتي مش عندك او مش حابة ان انتي تعملي بيها، بصي اهو بصي بايدك كده على طول. يعني انا الكاسات اللي هي كانت صغيرة مش محتاجة ان الفرشة تخش جواها، كنت بعملها بايدي كده، بشيل منها اي اتربه فيها، وبقوم جايه حطاها في الطبق الكبير اللي فيه ميه بس. رجعت بقى هنا غسلت المفارش كده غسله حلوه، وبعدين هروح انشرها. طبعا هنشرها في المنشر اللي جوه علشان اللي بره كان فيه ستاير. بصوا نشرتها والله هي 3 دقايق بالظبط وكانت نشفت، لان بصوا اصلا الشمس ما شاء الله قويه جدا اليومين دول، فبتحمص الحاجه كده وبتبقى حلوه قوي. فنشريها على طول. لكن لو عندك بديل خلاص مش مشكله. هو انا بصراحه عندي بديل، بس انا بحب قوي شكل المفارش دي اكتر من البديل اللي عندي، عشان كده بحب اغسلها وبحب احطها تاني. غسلتها بقى، ونيجي هنا مثلا لو انت عندك اطباق برضو اللي هي في النيش دي عايزه تغسليها، طبعا مش هتغسليها بالفرشه، تجيبي بقى ايه اي ليفه عندك، اي سبونشه، اي حاجه، بس مجرد ما بتمشي عليها مشيه كده بسيطه خلاص بتطلع اي اتربه فيها واي حاجه فيها. هي كل الموضوع ان بس ايه النيش عشان محطوط كده على طول بيتطرب، واحنا طبعا معظم الحاجات اللي في النيش بتبقى
مش بنحتاجها بتبقى مثلا للزينة بس او حاجة، فبتتطرب جامد. فبنحاول كده ايه ان احنا نشيل بس التراب بشوية مية كده وخلاص. لو انت عندك الموضوع مش مستاهل ومش مطرب قوي زي كده مكان النيش عندي مطرب قوي، انت ممكن تجيبي فوطة ناشفة وتمسكي كده كوباية كوباية وتمسحيها بالفوطة من جوه، بس بتمسحي اتربة كده وحاجة، وتقومي جايبة الازاز بتاعها مسحاه برضو ايه مسحة حلوة. انا بقى ايه ما انصحكيش تشيلي الازاز من مكانه، لان بصراحة هو كان هيقع مني كذا مرة، فانا شلت بتاع ضلفة واحدة بس، وبعدين الباقي همسحه وهو موجود زي ما هو. تمام. هرجع بقى احط تاني حاجه مكانها. طبعا كانت هنا خلاص المفارش نشفت، اتحمصت في 3 دقايق بالظبط، اتحمصت كده لان هي بتبقى خفيفه جدا، هي طول خفيف قوي، فهي على طول بتنشف. جبتها بقى وحطيتها تاني. ورصي بقى الرصه اللي تعجبك بقى، فنني بقى كده، ابدعي في النيش بتاعك زي ما تحبي بقى. حطي بقى كاس مقلوب على كاس معدول على كاسين عكس بعض زي ما تحبي. لو انتي ما عندكيش افكار حلوه كده للكاسات والحاجات دي، ممكن تخشي على جوجل او تخشي على اليوتيوب وتكتبي مثلا صور لرص النيش على النت، هيجيلك صور كتير قوي. اعملي بقى زيها وفنيني كده، وحاولي تغيري الشكل القديم. لما تغيري الشكل القديم اللي هو كان اصلا موجود عليه، هتلاقي نفسك ايه حسيتي كده بنظافة فعلا، حسيتي بشكل جديد وحاجة حلوة كده في النيش. ما انصحش بصراحة البنات اللي لسه مقبلة على الجواز بقى وكده ان انتي تجيبي حاجات كتير في النيش، لانه بصراحة ملهاش اي لازمة. يعني ما انصحكيش ابدا تجيبي حاجات اللي هي بتاعة القهوة، الفناجيل الصغيرة بتاعة القهوة دي ملهاش لازمة، وبتيجي في طقم الصيني وبتيجي في اطقم تانية، واصلا محدش بيشرب فيها قهوة، هي بتيجي بس كزينة كده. ما تجيبيش حاجات كتير، هاتي كده حبة حاجات بساط كده على قدك صغيرين وخلاص. ودلوقتي اصلا سامعة ان ما بقاش فيه موضة للنيش، يعني النيش اصلا ما بيجيش. فانا بصراحة لا، يعني انا ضد ان النيش ما يجيش خالص، لا يجي، بس يجي كده صغنن كده، حاجة صغيرة كده فيها حاجات كده بسيطة كده وسهلة وخلاص. احنا بقى ايه الحاجات دي، كان بقى احنا متجوزين بقالنا كام سنة دلوقتي، وكان بقى ربنا يخلي لنا اهالينا ويبارك لنا فيهم يا رب، عايزين يدخلونا بقى احسن حاجة وكده، فايه فجبنا ما شاء الله كانت حاجات كتير. بس زي ما اقولك الفناجيل اللي انا برصها دلوقتي دي ملهاش اي لازمة، محدش اصلا بيشرب فيها، لان دي يعتبر عن عينة قهوة، محدش خلاص هيشرب في عينة القهوة دي. احنا عايزين موج كبير قهوة كده عشان نصحصح ونفوق. المهم رصي بقى النيش زي ما تحبي. لو انتي عندك في الصالة بتاعتك نيش كده زي والصالة بقى، وعايزة تغسلي السجاد وعايزة ما تعمليش كله في يوم واحد، انا ما عملتش كله في يوم واحد، انا هنا الفيديو متصور على يومين، بس علشان انا قلت اشجعكم كده معايا فنزلت كله في فيديو يعني واحد. حاولي ما تعمليش مجهود كبير وتتعبي نفسك في كله مرة واحدة. اللي ما تعملش قبل العيد هيتعمل بعد العيد. احنا الحمد لله يعني اكيد مش بنبطل نظافة في بيتنا على طول، ايدينا في بيتنا، فمش مشكلة. اللي مش هتقدري تعمليه دلوقتي ممكن جدا تعمليه بعد العيد. هو بس كل الحكاية ان في العيد بنزود شوية في النظافة علشان نحس بفرحة العيد وايه، ونحس كده ان في حاجة جديدة في البيت، بس مش اكتر يعني. خلاص بقى هنا رصيت النيش، رصيه بقى كده وابدعي فيه وخلي كده حركات وحاجات حلوه. وزي ما قلت لك لو ما عندكيش مثلا ان انتي تعرفي ترصي الحاجات دي، هاتي صور من على النت هتلاقيها سهله جدا، التطبيق بتاعها بتعمليها وبيرجع تاني ايه كده حلو وفله وشمعه منوره، بتحسي بقى كل حاجه فيه رجعت جديده. لما تعملي النيش بتاعك بجد هتتشجعي جدا جدا على النظافه، لان انتي هتحسي ان هو قبل ما يتعمل وبعد ما يتعمل كل حاجه فيه رجعت جديده، وهتحبي قوي كل شويه تروحي تبصي له كده من شكله كده، هيبقى شكله حلو قوي. المهم خلاص بقى وشلت بقى ايه، انا كنت طبعا ما قلتلكوش انا كنت حاطه ملايه كده كبيره على السفره، علشان ايه بعد ما اغسل الحاجه اقوم جايه قلبها على وشها تتصفى خالص. فشلت بقى الملايه دي، هي نزلت لي شويه ميه تحت ازاز السفره، وانا بصراحه مش عارفه اشيله لان الازاز عندي متكسر وانا عاملاه شويه كده باللزق، بس مش عارفه بقى الدنيا حر هتنشف لوحدها ولا ايه. المهم هنا بقى ايه هبتدي ان انا اغسل السجاد بتاع الاوضه اللي انا خلصتها. يعني احنا خلصنا اوضه الاطفال، انا غسلت السجاد بتاعها، فهنا دخلت على اوضه الصاله، فلازم برضو ايه اعملها برضو كلها كده على بعضها من اولها لاخرها علشان اخلص منها بقى وما يبقاش فيها اي حاجه تانية. جبت بقى السجاد، انا عندي منطقه السفره دي منطقه حلوه ان انا اغسل فيها السجاد، لان الميه لما انزل فيها ميه بتروح على الحمام على طول.
فانا قلت بقى ايه، هغسل السجاد كده في الحته دي، وعشان طبعا كنت منشره الستاير، وعشان البلكونه التانية فيها ناس تحتي حاطين مراتب وحاطين حاجات، فما عرفتش بقى ان انا امسك السجاد وانفضه بالمنفضه. انا بحب قوي الحركه دي، امسك السجاد وانفضه كده بالمنفضه لما يقول حقي برقبتي. بس ما كانش عندي الخاصيه دي النهارده، فقمت جايه فرداه وجايبه المكنسه ومشفطه بقى اي اتربه واي حاجه فيه. وهجيب ميه سخنه على قد ما تقدري، على قد ما تقدري ان هي لو جت على رجلك ما تلسعكيش. تمام. وحطيت فيها باهي، على فكره باهي مسحوق باهي ده حلو قوي، ريحته حلوه جدا، وبتثبت في الهدوم او بتثبت في السجاد، فحلو قوي. الكيس ب10 جنيه، هاتيه هيكفي معاكي كتير. بصوا ما شاء الله، ان انا ما حطيتش الكيس كله، وعمل رغاوي كتير. وكمان كلور الوان اللي هو كلوريل، حلو جدا جدا برضو، بيرغي وبينضف وليه ريحه مميزه وريحه حلوه قوي. فردته بقى كده على الارض، وجبت المكنسه الخشنه. المكنسه الخشنه دي كنز كده، حاجه حلوه جدا جدا في غسيل السجاد، ما بقدرش ابدا استغنى عنها، بعمل فيها حاجات كتير قوي، وهي بصراحه حلوه قوي. هاتي كده المكنسه الخشنه دي، وهاتك بقى يدعك في السجاد. المكنسه مش هتوجعلك ظهرك، لان انتي مش موطيه، ولا هتوجعلك بقى ركبك عشان انتي حطاها في الميه. لا، وانتي واقفه كده كانك بتكنسي، بس ايه، بتشدي كده العزم عليها شويه، بتنظف السجاد وبتخليه بجد زي الفل. في اللي هي فرشة السجاد دي، هي عندي، بس هو في نوعيات بتحطيها على السجادة ما بتمشيش خالص، ودي النوعية اللي عندي. وفي نوعيات تانية بتبقى حلوة ويا دوبك بتمشي كده على السجادة، بتمشي معاكي على طول. فدي لو برضو عندك هتبقى حلوة جدا، ايا كان بقى. بس المهم ان المكنسة ما تبقاش ناعمة، لان لو في اتساخ في السجادة مش هتطلعه معاكي. يعني خليه برضو ايه، مكنسة كده خشنة، مش خشنة قوي قوي اللي هي السلك الجامدة دي، بس برضو ما تكونش ناعمة قوي. فاهمين قصدي؟ بس بقى خلصت السجاد واخدته بقى على الحمام، علشان انزل فيه اي صابون او اي حاجة. بصوا الغسيل سهل جدا، بيخلص بصوا في ربع ساعة هتكوني مخلصة كمية سجاد حلوة. لكن بقى التشطيف، لو انتي حمامك كده صغير زي بتاعي، هو هيدوخك شوية. بس انا بعمل ايه، انا ببقى لفة السجاد كده زي ما شفتوا، فبدخله الحمام وبخليه واقف. اغسل حته والفها، واقوم جايه فاتحه الحته التانية، واغسل حته والفها، واقوم جايه فاتحه الحته التانية لغايه ما كلها على بعضها تخلص. وبقوم جايه برضو ايه، افضل احط عليها ميه كده من فوق لغايه ما اتاكد ان اي صابون فيها نزل. تمام. دي برضو ايه، طريقه سهله كده، وايه، ومش مش هتاخد منك وقت كبير يعني. المهم ايه، برمة السجاده تكون حلوه كده عشان ما تدوخكيش وانتي بتشطفيها. خلاص بقى خلصت، وكنت هنا خلاص مش قادرة بصراحة ان انا اكمل. بس قلت لنفسي ايه، طب انا هرجع تاني السفرة مكانها، انا مش هخلي الدنيا مسحومة كده. فخلاص قبل ما ارجع السفرة مكانها، امسح مكانها، وانضف بقى الحيطة واخليها كده زي الفل. انا قبل ما ابتدي في اي حاجة كنت مزعفة السقف كله، منزلة اي اتربة من عليه. فجبت بقى مساحة الباركيه دي، بجد حلوة جدا جدا، لازم تكون عندك في البيت، هي حلوة قوي وبتسهل عليكي عملية ايه، تنظيف الحيطان. جبتها كده وقمت جايه ايه، مسحه بقى الحيطان، شويه ميه على كلوروكس الوان وبس كده، ما تحطيش اي حاجه تانية عليها. وقومي جايه بقى مسحه بقى الحيطه. لو ما عندكيش اللي هي مساحه الحيطه دي، ممكن تجيبي المساحه العاديه وتحطي عليها فوطه، بتبليها طبعا في الميه بالكلوروكس الالوان، وتقومي جايه حطاها على المساحه، وتقومي جايه مسحه الحيطه، بترجع تنور وبترجع تاني زي الفل. هي بس اللي هتحتاجي بقى سبونشه كده خفيفه ولا حاجه، مطرح اللي هو الكوبس بتاع النور، علشان دايما بيبقى حوالين المفتاح بتاع النور لما نيجي نولع الاوضه او نقفلها بتبقى فيه اتساخات كده، فيبقى معاكي سبونشه كده حلوه، تقومي جايه مسحه كده ايه، مسحه حلوه كده عشان يرجع ينور تاني ويبقى شكله حلو. خلصت بقى خلاص عند السفره، قلت كمان بالمرة هعمل بقى الصالة كلها واخلص منها. ابتديت بقى كده بالبلكونة، لان انا احتمال كبير احط السجاد هنا. فرحت بقى غسلت السور، غسلته كده غسلة حلوة جدا بسبونشة كده وايه، وشلت بقى اي تسخ عليه، اي حاجة كده مش حلوة شلتها كلها. وبعدين ايه، نضفته برضو من فوق ومن تحت وكبيت كده مية بقى عشان في اتربة في الارض وكده. ودخلت بقى على باب البلكونة. الباب هنا المونتال، فهو انا ما بعرفش افكه ان انا اغسله في الحمام، هو انا بغسله دايما وهو موجود كده مكانه. فبغسله برضو باللي هي بتاعه الحيطه دي، بتسهل برضو حلوه جدا. لكن لو مش عندك يبقى بليفه بقى كده، وتغسليه بقى ايه، تحميه كده حمايه العيد بقى، تحميه كده حمايه حلوه. بس اهم حاجه بعد ما تغسليه كويس جدا، اهم حاجه لازم تشطفيه كويس جدا جدا بالميه، تنزلي اي صابون من عليه. لان انتي لو ما عملتيش الخطوه دي بضمير كده وحلوه كده،
هتلاقي بعد لما الليل يجي عليكي الدنيا خلاص ليلت وانت خلاص بقى خلصتي كل حاجة، هتلاقي الازاز بتاعك ده مجير، لان هو اتبقى عليه صابون فجير معاكي، فمش هيبان غير بالليل. فلازم يعني ايه، وانتي كده بتشطفيه شطفة حلوة، حطي كده مية يعني، حاولي تجيبي مية كتير كده تشطفيه بيه كويس. مش هينفع طبعا بعد ما عملتي صابون ان انتي تمسحيه في فوطة او تتخلصي من الرغوة في فوطة او كده، لا هو لازم مية كتير كده عشان ينضف. ودي بقى حماية العيد يعني، بتحصل مثلا مرتين في السنة ولا حاجة، فيكون عندنا ضمير شوية ونتعب شوية عشان الحاجة تنور كده معانا وتبقى شكلها حلو. كنت خلاص بقى هنا خلصت خلاص البلكونه، قلت بقى ايه اخش برضو على الحيطان وعلى الحاجات، انضفها واخليها كده زي الفل، او اعمل بقى الارضيه من تحت وايه، وانضف الدنيا واخليها زي الفل. تعالوا بقى نستعد للعشرة من ذو الحجة. لازم نحط كده في دماغنا خطوات كده ونمشي عليها للعبادة. وما تنسيش ان دول اكتر 10 ايام في السنة كلها ربنا وصى عليهم واقسم بيهم في القرآن: والفجر وليال عشر. ودي احسن 10 ايام في السنة كلها، فلازم كده نستعد لهم بالنية. لازم نحط جوانا نية، اولا نية ختم القرآن، ان احنا نحاول على قد ما نقدر ان احنا نختم القرآن، حتى لو هتبتدي من دلوقتي من قبل العشرة. حاولي تقرأي في المصحف ويكون عندك نية ان انتي هتختمي القرآن. حاولي يكون عندك نية التوبة، ان انتي تتوبي توبة صادقة. يعني حاولي كده اي ذنب عملتيه، اي حاجة انتي عارفاها، حتى لو انتي مش عارفة ان انتي عملتي ذنوب، دايما قولي: استغفر الله العظيم واتوب اليه، استغفر الله العظيم واتوب اليه. وكمان لازم تحطي كده من جواكي نية ان دي تبقى بداية ليكي جديدة مع ربنا، يعني تعملي اعمال صالحة كتير وتفضلي عليها حتى بعد 10 ذو الحجة، يعني تفضلي عليها على طول. يعني لو مش بتصلي الصلاة في وقتها، يعني اعقدي النية كده في قلبك ان انتي على طول مدى حياتك هتصلي الصلاة في وقتها. بعد كده هتتصدقي، هتعملي خير كتير، اعقدي النية بعدها ان انتي على طول هتفضلي على كده. تمام. حاولي تتصدقي، حاولي لو تقدري تعملي اطعام وتوزعيه الناس. معظم الناس بتبقى صايمة في ال10 ايام، فلو عملتي اطعام من اقل حاجة هيكون ليكي اجر جميل جدا، لان طبعا افضل الصدقات هي اطعام الطعام. فحاولي كده ان انت تعقدي النية ان انت هتعملي اطعام او هتعملي صدقة، لو حتى هتدفعي حاجة بسيطة جدا جدا في الصدقة، اعمليها بنية ان انتي عايزة تاخدي ثواب واجر كبير، خصوصا في ال10 ايام اللي هم افضل ايام. حاولي تعملي لنفسك برنامج كده تمشي عليه في ال10 ايام دول. ويا سلام بقى لو لقيتي نفسك كده انتي حابة العبادة اللي عملتيها تمشي عليها على طول مدى حياتك. ربنا يرزقنا جميعا القرب من الله يا رب، اللهم امين. ده كان الفيديو بتاعي النهاردة، بتمنى يكون عجبك واستفدتي منه ولو بمعلومة بسيطة. ما تنسينيش بلايك حلو زيك. اشوفكم في فيديوهات تانية كتير، سيبكم في رعاية الرحمن. مع السلامة.